منتابع الكلمات مع شعراء المهجر لقصيدة الشاعر شرب البعيني لغة أخرى. لا بل لغة خاصة، شرب البعيني ما بيشبه إلا حاله. شرب البعيني الدور لألك هلأ، تفضل سمعنا قصيدة بهالمناسبة الحلوة. سنة 2019 إجا النقيب جورج أبو أنطون وافتتح صالون الدكتورة بهية أبو حمد، وسنة 2022 بآخرها افتتح الصالون الجديد كمان بوداعه. الله يرحمك يا جورج، مرتين افتتح الصالون. يا جورج بو أنطون كيف بتموت؟ يا جورج بو أنطون كيف بتموت؟ بليلة ميلاد السيد الفادي وناطر تعيد عيلتك ببيوت، انبنيت بكتبك ع شفق وادي، الظاهر عملت مغارته تابوت ودموعنا جوقات ردادي، ولمن ع جنة ربنا بتفوت بتشوف فيها جنة بلادي. كنت النقيب وسيد الأشعار، وكنت الصديق المنغلق بابه، التاريخ بيدوي عناس كبار غابوا وعن الأضواء ما غابوا، عطيوا الأدب عملوا القصيدة مزار، قدامها شموع البشر دابوا، ما في شعر يرسيك شو ما صار، جن الشعر يا جورج ليل نهار، ومحتار كيف بخفف مصابه. كرمتني هيك الكرم بيكون، رغم البعد عم احتمي بظلك، شرب الإلك طول العمر مديون، فيك القلب والروح تتملك، عشتوت سدني وزعت الفنون، وجوقة بلابل عم ترتلك، بفن الزجل صرت الملك، وعيون تفرح إذا غنيت وتجلك، بفن النقد عندك ألم مسنون، خلى الدنيا توقف على مطلك، بفن الغزل شيت أعلى حصون، وزنات قدرت بس تحتلك، ضاعوا عيالك والعقل مجنون، عدروب من الدمعات بتدلك، وحمال قلبه بالحزن مدعون، خسرت حبيبه جورج بو أنطون، هنيال الله فيك رح قلك. بعزي ولادك، بعزي ولادك وين ما كانوا، بعزي النقابي بشاعر زمانه، بعزي بهية مع رفاقة هون شعار شعر زاد ألوانه، بعزي وطن شعب زرع بالكون، ومهما ابتعد عايش بأوطانه، من فوق مدله يا جورج العون، وقوي إيمانه بالأرز عطول، بيموت شعب مات إيمانه. شكرا.